السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم محمود فاروق. مبدئيا قبل ما نخش في الحلقة كده، يعني يا ريت لو انت بتتفرج على الفيديو وعجبك الفيديو اتمنى ان انت تعمل لايك وتعمل سبسكرايب لو انت بتشوفنا على اليوتيوب. انما انت لو بتتفرج وما بتعملش لايك وما بتعملش سبسكرايب، يا اخي مش عارف اقول لك ايه. يلا انا برضو بحبك، عادي عادي، اعمل سبسكرايب ما تعملش، دي حاجة ترجع لك. النهارده هنتكلم في ايه اللي حصل في دوري ابطال اوروبا ما بين الجوله السابعه والجوله الثامنه والثمانيه اللي صعدوا دايركت لدور ال 16 بدون ما يلعبوا الملحق بتاع دور ال 16 ويلعبوا مطوشه اضافيه. وطبعا هنتكلم عن التعثر اللي وصل له ريال مدريد، وان هم قدروا يحتلوا المركز التاسع وما قدروش ان هم يتأهلوا دايركت مع الثمانية الاولانيين لدور ال 16. زي ما احنا شايفين دلوقتي في الجولة السابعة، الجولة اللي قبل الأخيرة، كان ترتيب دوري أبطال أوروبا كانت أرسنال في المركز الأول، بعدها بايرن ميونخ، ريال مدريد، ليفربول، توتنهام، وباريس، ونيوكاسل، وتشيلسي، لحد أما هنيجي للجولة الأخرانية. تعال نقول الترتيب بسرعة كده ونتكلم على شوية مطوشة اللي اتلعبت. أرسنال العلامة الكاملة 24 نقطة، يليها بايرن ميونخ، يليها ليفربول، توتنهام، برشلونة، وتشيلسي، وسبورتنج لشبونة، ومانشستر سيتي. طبعا هنتكلم عن ماتش ريال مدريد وبنفيكا. بنفيكا اللي قدرت ان هي تخلي ريال مدريد ما يتأهلش تأهل مباشر لدور ال 16 وكسبتهم 4-2. نادي بنفيكا بعد الجولة الثامنة بيتصدر المركز ال 24، اللي هو آخر نادي دخل الملحق. لو انتم مش عارفين سريعا كده، بعد الجولة الثامنة بيبقى 36 فريق، 8 الاولانيين بيتأهلوا مباشر من المركز التاسع للمركز ال 24، اللي هم ال 16 فريق اللي هيخشوا يلعبوا الملحق هيكسب منهم 8 فرق هيتأهلوا مع الثمانية الاولانيين يلعبوا دور ال 16. اما من مركز ال 25 لل 36 فدول اوت، هيخرجوا من دوري ابطال اوروبا. ماشي، تعالوا بقى ايه نقول الموضوع. ال 16 فريق اللي هم التانيين، اللي هم من التاسع لل 24، اول فريق ريال مدريد، اخر فريق اللي هو ال 24 هو بنفيكا. لو انت مش عارف مين بيدرب بنفيكا فيسعدني ان انا اقول لك ان هو بيدربهم السبيشال وان جوزيه مورينيو. جوزيه مورينيو علم اربيليوا درس، اللي هو ريال مدريد دي كبيره عليك، ولو هتضرب ريال مدريد وهتكسب فالكلام دوت هتكسب مع ايه؟ هتكسب في الدوري، تكسب في الكاس، يعني يكن هتكسب فين يعني، بس دوري ابطال اوروبا ده ليه قصص تانية. برضه انا بعتب على اربيليوا في حاجه، انت حظك كان حلو ان انت حطيت الجون الاولاني اللي حطه مبابي. ايه اللي يخليك مندفع ورايح تهاجم وسايب ورا شوارع ملاش اول من اخر؟ جوزيه مورينيو بصراحه هو كان ذكي في الحته دي، اللي هو ايه، عايز الكره اربيليوا، خد الكره، خد الكوره، انا اوريك التحولات عامله ازاي. جماعه الماتش ده يخلص اكتر من 4-2 نادي بنفيكا. ولا اخفيكم سرا، اللي جاب الجون الرابع هو حارس مرمى نادي بنفيكا. انتوا متخيلين المهزله ووصلوا لغايه فين؟ فالمهم بنفيكا كسبت ريال مدريد وقدرت ان هي تحط الاربع تجوان وتأهل الملحق بتاع دور 16. ولا يخفيكم سرا، ان شاء الله الماتش الجاي ريال مدريد هتقابل بنفيكا، عشان القرعه اتلعبت النهارده الجمعه 30/1/2026. هتعمل ايه يا اربلوا؟ ما اعرفش. بس انا خايف حتى بنفيكا تطلعك من الملحق، وبصراحه الموضوع مش هيبقى احسن حاجه. على الناحيه التانية ارسنال كان حظها حلو قوي وكانت الدنيا سالكه معاها وماشيه، وقدروا ان هم يبقوا عندهم العلامه الكامله، او قدروا ان هم يحافظوا على العلامه الكامله ويجمعوا 24 نقطه من الثمان ماتشات الاولانيين. ليفربول قدروا يحافظوا على التماسك بتاعهم ويطلعوا من حالة التخبط والقرف اللي هم عايشين فيها دي، وقدروا يكسبوا نادي كده من أذربيجان اسمه قرباخ، يكسبوهم 6-0. أظن ده كان ماتش سهل جدا، وقدروا إن هم يصعدوا ويحافظوا على المركز الثالث ب 18 نقطة. توتنهام قدرت تكسب فرانكفورت 2-0 وتحجز المركز الرابع ليها. برشلونة على الجانب الثاني قدرت انها تكسب كوبنهاجن 4-1 تحافظ على المركز الخامس. برشلونة برضو من الحتت اللي لازم نتكلم عنها. برشلونة بتستقبل اهداف في اول الماتش، فيا هانز فليك لو انت ما قدرتش، قابلت فريق رخم زي انتر ميلان السنة اللي فاتت، قابلت ارسنال، قابلت اي فريق، قابلت تشيلسي، وانا مش هقول لك طبعا على تشيلسي تاني، فخلي بالك يا هانز فليك. تشيلسي قدرت ان هي تتأهل بحصول على المركز السادس، يليها سبورتنج لشبونة، يليها مانشستر سيتي. اما الفرق بالترتيب من التاسع لل 24، فاحنا دلوقتي بقى عندنا ريال مدريد المركز التاسع، المركز العاشر انتر ميلان، المركز ال 11 باريس سان جيرمان، المركز ال 12 نيوكاسل، ال 13 يوفنتوس، 14 اتلتيكو مدريد، 15 اتلانتا،
16 باير ليفركوزن، 17 بروسيا دورتموند، 18 اولمبياكوس وكلوب بروج في 19، جالاتا سراي 20، موناكو 21، كاراباخ 22، بودو غليمت في 23، 24 هو بنفيكا. واللي طلعوا معانا من دوري ابطال اوروبا هو مارسيليا وبافوس واونيون وبي اس في ايندهوفن واتلتيكو بلباو، نابولي، كوبنهاجن، اياكس، فرانكفورت، سلافيا براغ وفياريال وكايرات الماتي. النهارده القرعه كانت بتاع دوري ابطال اوروبا، فهقول لكم كده المواجهات سريعا ان شاء الله اللي جايه في الملحق بتاع الدور 16. جالاتا سراي هيقابل يوفنتوس، بنفيكا كلاكيت تاني مره هيقابل ريال مدريد، بروسيا دورتموند هيقابل اتلانتا، موناكو هيقابل باريس سان جيرمان، كاراباخ هيقابل نيوكاسل، بودو جليمنت هيقابل انتر، كلاب بروج هيقابل اتلتيكو مدريد، اولمبياكوس هيقابل باير ليفركوزن. عرفنا الثمان فرق اللي تاهلوا دايركت بتاهل مباشر، وعرفنا ال 16 فريق اللي هم لسه يلعبوا الملحق، وبعد كده هيتاهل منهم 8 فرق يلعبوا مع الثمان فرق الاولانيين في دور ال 16. ختاما ده كان من ملخص بتاع دوري ابطال اوروبا. لو عجبك الفيديو اتمنى تعمل لايك وشير وسبسكرايب. مش عايز تعمل لايك ولا عايز تعمل شير، يعني اتمنى تعمل سبسكرايب بس، يعني مش محتاج منك حاجه اكتر من كده. ان شاء الله اشوفكم في حلقه جديده، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سلام.